السلام عليكم، اهلا وسهلا متابعين ديالي. نتمنى تكونوا بتمام الصحة نتوما والاهل ديالكم. في الاول بعدا كنقدم الاعتذار ديال الاخوات والاخوان اللي شاهدوا الفيديو اللي حطيت déjà قبل من هذا. صراحة ما كنتش عارفه، ولكن من التعاليق ديالكم عرفت، حتى انا كنت عارفه كاينه مثلا مقاطعين بعض المنتوجات، فهمتوا؟ ما كنتش عارفه بان يعني ديك الشركة كاملة يعني مقاطعينها. المهم كنقدم الاعتذار ديالي مرة ثانية. واليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الفيديو، بزاف د الاخوات كانوا خلاو لي في التعاليق بغينا المحل اللي فيه المنتوجات ديال 5 دراهم. بالنسبة لهذا المحل هذا صراحة كيجيب الحاجات مزيونه واخا 5 دراهم، ولكن ال qualité ديالهم يعني مزيونه. انتم غادي تشوفوا معايا الفيديو، نتمنى يعجبكم ان شاء الله. المهم اللي كاين في هذا المحل واللي غادي تشوفوا معايا هنايا كلشي ب5 دراهم، اي حاجة شفتوها هزيتها بيدي ب5 دراهم. المهم كيف ما قلت يعني المحل فيه كلشي ب5 دراهم، ولكن كيف ما قلت عنده الحاجات مزيونين. هاد المحل هذا جا سوق القرب بني مكادة، هذا جا بغرة الرياض اللي كاين حدا السوق، سوق القرب. سوق القرب هذا بغرة الرياض ومعروف تما، يعني شحال هو فاتح تما. غادي نقول لكم النهار اللي كيجيب فيه السلعة، ما كيجيبش نفس السلعة اللي غيجيب هذا الاسبوع، كيجيب اسبوع اخر. كل اسبوع كيدخل سلعه جديدة، وكيف ما كتسمعوا الصراحة ما تجبروش البلاصة ديالكم تما. اذا بغيتو تمشيو في النهار اللي كيجيب السلعة، كيجيب على الاربع، تقدروا تمشيو الخميس او لا الاربع في العشية، تجبروا السلعة جديدة عنده. والحاجة اللي بغيتوها غادي تجبروها هنايا. كيف ما قلت لكم عنده بلانطات اللي هما محبقات مزيونين، كاينه زليفات كيحمقوا. انا ديت من عنده صراحة، انا فيما كنمشي صراحة كندي من عنده، لان كنجبر الحاجة كتعجبني كنديها من عنده. كنجبرها في بلاصة اخرى غالية، وهنا كنجبرها عنده يعني 5 دراهم كنديها. هيدا كنقولوا حنا تشوبينات، يعني اللي كنخبيو فيهم الحاجات، هيدا في فريغو ولا في الثلاجة ولا. المهم كيف ما قلت غادي تجبروا عنده بزاف الحاجات. الثمن صراحة اللي هو باطل تقريبا 5 دراهم. شنو هي 5 دراهم والحاجة مزيونه؟ حاشاكم هذه ميكا ديال ال poubelle وفيها 30 5 دراهم، حتى هي فيها 30 حبه. عنده هاد الفهم هذا البنات، بالنسبة للناس اللي كيستعملوا البخور بزاف وكيعكزوا بحال اللي بقاو يفتشوا على الفحم، يعني هذا مزيان ساهل، كتشعلو كتحط فحم، كتحطو في المبخره ديالك، وكتحط اللبان اولا العود اولا داكشي اللي كتحب نتينا. سمحوا لي ما كنقدرش نهضر والله العظيم، شكون الخلا دوق مي مريض، كنهضر غير بالجهد، كنهضر غير بزز، فهموني كنهضر غير بالجهد الله يكون في العون. المهم نتمنى يكون الصوت ديالي كيتسمع لكم. انا قلت لكم والله ما كنقدر نهضر شكوى الخلا. فحال هنايا السبيوس، هاد الحلفات ديال القشع مزيونين البنات، هادوك اللي جوج مع بعضهم غزلان. هاد السبيو هادو مزيونين، هادو غير ديوهم البنات. هادي دابا تحط شي حاجة هكذا سخونة مزيونه حتى هي. هادو قرعات هما 5 دراهم كبيرين، هادو كيهزو نص كيلو. عنده تقريعات كبارين البنات، بالنسبة للناس اللي كيبغيو يرقدوا هكذا الليمون او لا. المهم هادو الحلفه ديال القشوع 10 5 دراهم، حتى هما 10 ديال. انا دابا مشيت هنايا كندوني عامرة اولا والليل، يعني بزاف ديال الحاجات ما صورتهمش، ولكن باقي نرجع نوريكم داكشي بال détail. وبالنسبة للناس اللي ما عرفوش المحل، mais نرجع هاد المرة نصور لكم فين جا بالضبط، نصور لكم الشارع اللي جا فيه. وصراحة ما عندكم فين تلفون، سوق القرب بغرة الرياض اللي كاين في سوق القرب، او تماك واحد النادي ونفاس قدامه كاين هاد المحل هذا، وحده محل ديال الملابس ديال البيع بالجملة. هذا معطر البنات كيحمق ديال العود، واخا 5 دراهم تحقروه، ولكن جربوه وتشوفوا. كاين هاد العلاقات اللي كيكونوا في كوزينه، تاهما مزيونين، منهم ديكور منهم تعلق فيهم اذا سويرتات اولا شي حاجة. كاين عاوتاني هاد المحكات هادو تاهما واعرين، هكذا الجيل كان فيه شي مانشا ولا. كاين هاد المعلقة بنات، المهم فيها 5 دراهم ومزيونين تقيقلين، كاين كبارين وكاين صغارين، الثمن بحال بحال، 5 دراهم 5 دراهم. كاينه متشوكه متشك متشك، ما عرفتش شنو هو. وكاينه هاد الكويسات هادو الصراحة فينيونين، نتوما كتشوفوا الزجاج ديالهم مزيون، تا هما 5 دراهم، paquet كيكونوا فيها 6، 30 درهم. كاينين هادو، كاين وحدين اخرين غنوريهم لكم، كاين على برا كيف ما قلت. هادو مزيونين تا هما، يعني هكذا مزيونين، la glace، العصير تاع المزازع. كبيرين البنات ماشي صغيورين صراحة. كاين هاد الكويسات هادو مزيونين، فيها paquet فيها 12 ب60 درهم، في بلاصة اخرى كيعملو 80 90 درهم. دابا هنايا كيف ما قلت كان سادات، نتوما عارفين الليل، ولكن باقي رجع نعمل معكم فيديو اخر ونوضح لكم اكثر، نوريكم المحل بالضبط بالنسبة للناس اللي ما يعرفوش. كاين هاد القريعات هادو فنينه البنات ديال الدجاج هكذا. المهم هادو داكشي ديال الشبيكات، بالانكانات، قراعي، محابق، يعني لوما بلانطات، بزاف د الحاجات هنايا، ستيلات صغيورين كبارين ونفس الثمن. هادشي اللي كتشوفو كلشي ب5 دراهم. اهم حبقة البنات كبيورين اللي هما يعني بلانطات كبارين ب5 دراهم. كاين هادو، كاين وحدين عندهم زيونين في الكريتا هما كبيرين، ها هما قريعات اللي قلت لكم تاهما مزيونين دجاج. هادو الصراحة انا ديت منهم هكذا الحليب، اللبن، العصير، الماء عادي، يعني مزيونين كيتشادو مزيان وكلشي. المهم يا ربي نتمنى الصوت ديالي يكون واضح وصافي. كاين عاوتاني هادو مزيونين من السكر ولا البونبونيس ولا اللي حبيتو نتوما. كاين هادو ديال القهوة، كاين هادو عاوتاني هكذا اللي بغيتوهم ديال les fruits مقطعين ولا ديال les salades، تعملوهم فيما حبيتو نتوما. كاين هاد الحكاكات هادو بهاديك ديالهم، بالطويسه ديالهم، والحكاكه مزيونه غير مزيونين. كاين هاد العلاقات هادو اللي كيكونوا هكذا مفويطات ولا نسربت في الكوزينة ولا. المهم كاين هادو البنات، الناس اللي عشاق الحلويات هكذا تعملوا فيهم ديك، عندهم هاد الند هذا مزيون، هذا اللي في يدي هذا فيه الريحة كتحمق، مزيون الصراحة فينيون. كان هذا هو الفيديو، نتمنى يعجبكم.